أغلب دول العالم رح يحتفلوا بكرة بمناسبة خاصة جداً وهي يوم الأم، تكريماً للأمهات في كل مكان. وطبعاً كثير من الفنانين بيحبوا يكون لهم أغاني خاصة، ومنهم سامي يوسف اللي نزل أغنيته الجديدة أمه حصرياً على أنغامي، وكان أداها لايف بحفلته الأخيرة في أوبرا دبي. وغير يوسف، فنانين آخرين سبقوا هاليوم بأعمال جديدة. ودوني عند أمي هي عنوان الأغنية اللي حابة تحتفل فيها أنغام بالأم من كلمات وألحان عزيز الشافعي. مش المرة الأولى اللي بتقدم فيها أنغام أغنية للمرأة، فقدمت من قبل نص الدنيا واللي كانت بتغني فيها أهمية المرأة بالمجتمع. أنا مش كمال التعدد ولا صفر على الشمال، عندوني وقت الشدد كلام كتير يتقال. عزيز الشافعي لحن أيضاً كلمات كل حاجة في أمي حب اللي كتبها عمر طاهر، وشاركته بالغناء فيروز أركان، وأطلق الأغنية بمناسبة يوم الأم وصورها فيديو كليب واللي حصلت على نسبة مشاهدة عالية أكثر من مليون فيوز. تفاعل الناس مع أغنية أمي اللي أطلقها نصيف زيتون قبل فترة على أنغامي، واللي صار سامعها للآن أكثر من 950,000 وحصلت على 82,000 لايك. والصحافة كتبت عن نجاح الأغنية اللي من كلمات مارسيل مدور وألحان أحمد بركات. جميلة على العين وعلى الراس، طاهر أدمها بينباس. جميلة على العين وعلى الراس، طاهر أدمها بينباس. تبكي كل عيون الناس وعتنزل جمعتها. أبلا فهيتا اللي عودتنا على الفيديوهات الكوميدية ما قدرت إنها تمرق عيد الأم بلا فيديو مهضوم، فنشرت على السوشيال ميديا كليب على وزن أغنية يا بتعي النعناع، شارك فيها حسن الرداد وإنجي المقدم وأكثر من أم مصرية. طول اليوم كوافل ونردع بنردع بنردع، طول الليل في عياد بنصدع بنصدع بنصدع. أما مي كساب اللي بتعيش أمومتها للمرة الأولى أطلقت حبيبة قلبي على موقع يوتيوب وأنغامي. قولوا الحبيبة قلبي في اليوم ده يا شايلة عني الهم من مدة. سامر كابرو عمل ديو مختلف تماماً، فشارك أمه سهيلة عنقة بعنوان صباح الخير يا أمي، وهذه أول مرة بتغني فيها أمه بالرغم من جمال صوتها. صباح الخير يا إني يا إني الدني، صباح الخير يا ماما يا عمر الهني. وأحمد السيسي حب ينافس الكبار ويشارك محبينه بأغنية ماما اللي كتبها أحمد سرور ولحنها مصطفى جان. وأنا حابة أعيد أمي كل عام وأنتي بألف خير، الله يحميك يا رب، وكل أمهات العالم هابي مادرز داي.